السلام عليكم غاليات، نهاركم زين ومرحبا بكم ورمضان كريم ان شاء الله علينا وعليكم. اليوم ان شاء الله وصفتنا راح تكون طاجين الحلو، ماشي لحم الحلو بصح المرقه الحلوة. كان سبق وشاركت معكم شباح الصفراء باللوز اشكال والوان، خرج يهبل. واليوم جا الوقت باش ندير المرق نتاعو، حاجب وعوينه بالزبيب بالعينة. الفيديو راح يكون فيه مجموعة من نصائح تدابير، على بالي كامل تعرفوا ديروا اللحم الحلو، بصح راح نطرقوا بزاف صوالح. alors تبعي حبيبتي الفيديو للاخير، فرجه ممتعة ونبداو على بركة الله. في المقادير نتاع الطاجين الحلو تاعنا وطريقه التحضير، الحاجة المهمة في الطاجين الحلو المقادير تاوعو لازم يكونوا الفواكه الجافه تاعك نوعية جيدة، هكا اللحم الحلو تاعك يجيك الشباب، تجيك la couleur تاع المرقه تاعك dorée، وما كاش سر يعني يقدر يكون في المكونات. هذا ما كان. في القدرة تاعي ناخذ قدره اللي توفرت عندك، على بالكم كامل الجزائريين يديروا نهار الاول تاع رمضان quantité مليحة، وهذيك ال quantité تبقاي تنحي منها كل يوم قيس طبسي، تسخنيه في كاسرونه ولا في ال micro-ondes، ما تبقايش تسخني كامل الكمية باش ما يتعسلش وما يوليش يتقال، à chaque fois يتقال حتى تولي لك la sauce هذيك ثقيلة ومعلكه. alors واش درنا لهنا في القدرة تاعنا؟ درت ملعقة كبيرة نتاع سمن، انا نفضل السمن ما نديرش المارغرين، يعطيني وجه الشباب للطاجين الحلو تاعي ويعطيني البنه تاع زمان. درت كيله وحده نتاع السكر وزوج كيلات نتاع الماء. لهنا الكيله على حسب المشماش والعينه تاعك، اسمها الفواكه الجافه. عندك زوج كيلات تاع الفواكه جافة ديري زوج كيلات تاع السكر. وشنو انا ما نديرش زوج كيلات في الاول، نسبق ندير كيله وحده تاع السكر وزوج كيلات نتاع الماء، ملعقة كبيرة نتاع السمن، ونكهوه بهادوما les épices نتاع الشباح اللي باينين. القرفه، ندير قرفه عود في الاول، تقدري ديري en poudre normal. ندير l'anis، هذيك l'anis étoilé نجمة الارض، وندير 3 حبات نتاع القرنفل ولا المسمار ولا كل واحد كيفاش يعيطلو، حتى ل7 حبات على حسب ال quantité اللي راح تخدمي بها. نجو لهنا حطيت هذيك الشربات تاعي فوق النار تبدا تغلي، ونجي لهنا للعينه. شوفوا بالنسبة للنوعيه تاع العينة تلعب دور كبير في الطاجين الحلو تاعنا. الا كان خدمتي بهذه pruneau، هذه تاع الفرنسا، هي يعني بكل صراحة احسن نوعية متواجدة في الجزائر، يعني بلا ما نكذبوا على بعضانا. هذيك د Brothers راهم يشكروا فيها، انا ما جربتهاش، والفت نخدم كل عام بهذيك. الا خدمتي بهذيك تاع فرنسا شفاي على l'emballage، انا déjà وخدعني l'emballage، شوفوا في زوج يتشابهوا بصح ماشي كيف كيف. هذيك تاع فرنسا ما تحتاجيش تشمخيها في الماء، شليها برك وديريها كي تعودي قريب طفي الطاجين الحلو، ما طيبش العينة، تتنفخ برك c'est bon. هاي اللي كان نوري لكم فيها، اقلبي من اللور قراي مكتوب فرانس، الا لقيتي مكتوب فرانس عرفي بلي احسن نوعية متواجدة، يعني بكل صراحة. شوفوا ما نشمخهاش دوكا، ومن بعد في الاخر نشللها ونرميها. بالنسبة للنوعيه الثانية راني حطيتها في الماء ما سخون شوية. لهنا نوري لكم التفاح هذا الا شفيتو اللي خدمناه مع بعض، جبتو من ال congélateur او جا وقتو. كنت خدمت المعاجن، خدمت التفاح، خليت باطا هكا لرمضان. نعاودو نولو العينة تاعنا اللي تشكي في النوعية تاعك تاع العينة. واش ديري لها؟ شمخيها في الماء سخون ومن بعد رجعي ليها، مسحيها بيدك. الا لقيتيها طلقت الكحوليه، هذيك الكحوليه كاع تروح في الماء. وإلا لقيتي حبات شغل تفتتو، هادوك نحيهم، من الاحسن تنحيهم ترميهم. لهنا بعد ما ماما وسات لي هزت الغليه، بدات تغلي والشربات بدات تتقال، الحاجة الاولى اللي نديرها الزبيب. الزبيب لهنا تاني النوعية المليحه، الزبيب الايراني معروف، يجي شباب، كاين الكبير كاين الصغير. شوفوا كيما تلف لكم كامل، شوفوا بالعين، الحاجة لازم تكون فيها la couleur تاعها، يسمى لا زبيب صفر، لازم يكون صفر مليح. المشماشي لا صفر لازم يكون صفر مليح. كيما الخضرة، طوماطيش حمراء حمراء والخضره خضرة، الا لقيتيها la couleur تاعها رايحة عرفي بلي النوعية راهي ناقصه. ورميت تاني الكيله الثانية تاع السكر راكو شفتو، ورميت المشماش بعد ما قرب يطيب لي الزبيب، رميت المشماش تاني اللي نوعية شابه، الكرتونه الخضراء، ماشي هادوك اللي يجوا في الساشيات الكبار، تجي زرقاء، تجي هادي النوعية الشابة اللي تجي في الكرتونه الخضراء. خليت كلش طاب، زدت شوية نتاع قرفه على راس المغرف، قرفه en poudre. نحب الطاجين تاعي يجي منكه ب les épices بالقرفه، تقدروا ديروا حتى الحب هيل هذاك اللي يخدموا به السواره. ومن بعد في الاخر كي يطيب كلش نرمي هذيك العينة اللي قلت لكم، بشرط تكون نوعية تاعها شابه. ترميها لهنا كنت سبق وحليتها، لو كان حليت لكم في الاول تلقاوها منفخه كي البالونات، بالونات بالونات ما شاء الله. غير تشم ريحه النار تتنفخ، هي déjà تجي طرية. تعرفي العينة باللي شابه كي تشوفيها طرية وتشوفيها تبريي وتشوفيها كبيرة bien sûr الحبة تاعها الله الله يسمى تنطق تقولك بلي راني مليحة. هذه الا ما عرفتيش كاع روحي la marque هذيك Pruneau تاع فرنسا. لهنا بعد ما تنفخت لي العينة يا ربي 5 دقائق تتنفخ، تلقايها طايبه طايبه كي الحبق. Alors طفي النار على الطاجين تاعي وندير فنجان نتاع مزهر ولا 3 ملاعق كبار نتاع المزهر. شوفي لهنا دوك نوريلك حبيبه بين صباعتيا باللي طابت زبدة، شوفي الدوب ما شاء الله. والعينه كي تكون شابه ما طلق لك حوليه ما والو، شليها برك وديريها ما طلق لك حوليه لا والو، ما نفورها ما نغليها ما حتى حاجة. وفي الاخير شبح الصفرة تاعنا اللي كنا حضرناه مع بعض، قلت لكم حتى هو جا كاطو ما جاش يابس ما والو، نحطو غير في الاخير يتشمخ شوية في هذاك ال sirop، وغير بهذاك الفوار يطرا ويولي ما شاء الله. ما تغليوهش بزاف باش ما يتحلش وما يوليش فتات. صحة فطوركم، تهلاو في رواحتكم، مع السلامة.